بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة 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 الذي جمع مالا وعدده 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 يحسب أن ماله أخلده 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 كلا لينبذن في الحطمة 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 وما أدراك ما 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 الحطمة نار الله الموقدة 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 التي تطلع على الأفئدة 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 إنها عليهم مؤصدة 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 في عمد ممددة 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 अब एक मर्तबा मुकम्मल सूरत सुने, देखें और सीखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ह الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة
التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.